اسمع ابني، زين الرجل الكلمة، وزين النساء الحشمة، وزينة العيلة اللمة، زين الماكلة ما حضر، وزين اللبسة ما ستر، زين الجماعة كبيرها، وزين الدار صغيرها، زين الدنيا المال، وزين الآخرة صالح الأعمال. احنا بكري يا وليدي شوفوا الكسرة في الأرض نهزوها ونبوسوها وعلى الراس نحطوها، ونشوفوا الحجرة في الأرض نتسابقوا ليها، نبعدوها ونرموها، نحترموا الصغير ونقادروا الكبير، والكلمة القبيحة في الشارع ما نقولوها، الضيف نضيفوه، وعبر السبيل من ملحنا نذوقوه، والماكلة المليحة على الجيران نوزعوها. اسمع ابني، لا ترافق جديد العمر وجديد المال جديد السوقة، ولا تعاند قديم المهنة وقديم المعرفة وقديم الجيرة، ولا تطعن نضيف الشرف ونضيف السمعة ونضيف اليد، ولا تجامل قليل العقل وقليل الخبرة وقليل الخير، لا تتحدى قوي الإيمان وقوي العضلات وقوي الذاكرة، ولا تشاور ضعيف الشخصية وضعيف النفس وضعيف الحجة، ولا تجادل صغير العقل وصغير السن وصغير التجربة. يا ابني ما تاكل غير الماكلة المليحة، وما ترقد غير في الفراش المليح، وما تسكن غير البلاصة المليحة. بصح ابوي احنا زواولة ما عندناش منين نجيبو هذا الشيء. كي ما تاكلش حتى نجوع، الماكلة اللي تاكلها تجيك مليحة، كي ما ترقدش حتى تتعب من الخدمة، الفراش اللي رقدتو يجيك مليح، وكي تكون سمعتك طيبة تسكن قلوب الناس، هذيك هي السكنة المليحه. الله يهدينا.